صباح الخير. هذا عصير مشماش. وشني هذا العصير المشماش؟ نعطيكم الطريقة. احنا نجيبو هذا، نجيبو عندنا حبات مشماش، نطيبوهم في الماء، نفيضوهم، ومن بعد نديرولهم السكر ونعاودو نرجعوهم كانه معجون، كانه معجون. عفوا، كي نسحقو هذا قلنا خدمناه كانه معجون، درنا مشماش، عملنا السكر وخليناه في بلارة في الفريجيدير. كي نسحق دركا نجيب حبة ليمون وكمية من الماء وما نديرش السكر ونطحنو. الصحة هنا هذا هو عصير منعش، يقعد أسبوع كامل ما يتأكسدش. الطريقة هي أنك تجيبي كمية من المعجون، طبعا تغسليه وتفيضيه فيضة في الماء، ومن بعد ديري له.